السلام عليكم، جيسبر كو فوز بيان. المهم هذا هو ثاني فيديو بالنسبه للموديل لا جينيتيك 1. المهم غنكملوا هذاك الشيء اللي شفنا في لا فيديو اللي داز، وغنشوفوا اليوم ان شاء الله الجينيتيك دي زورغانيزم ديبلويد. غنبداو بدي ديفينيسيون، غنبداو بان كاركتير. ان كاركتير هو توس بارامتر اوبسيرفي دين سيلول ou d'un individu, par exemple taille, couleur, forme, etc. On dit qu'un caractère est génétique quand il est transmissible d'une génération à l'autre. Alors هادشي بغا يقول بان واحد الكاركتير هو واحد الفينوتيب، يعني اي حاجه كنقدروا نشوفوها، وما كنقدروا نقولوا ان واحد الكاركتير راه جينيتيك حتى يكون ترانسميسيبل، مثلا من واحد جينيراسيون لواحد الاخر، من واحد البارون لواحد لونفون. كاينين دي كاركتير اللي هما اللي ما نقدروش نقولوا انهم جينيتيك. مثلا باغ اكزومبل شي انسان كيكون عنده مثلا الكونسير مثلا في ليستوما، وهذاك الكونسير ماشي ترانسميسيبل لواحد من واحد جينيراسيون لواحد الاخر. الوغ ما نقدروش نقولوا انه واحد الكاركتير راه واحد الكاركتير جينيتيك. Un allèle est une version différente d'un même gène. On parle d'allèle dominant et d'allèle récessif, mais pas de gène dominant ni de gène récessif. C'est toujours le même gène. Alors l'allèle هو واحد الفيرسيون من واحد الجين، وكنقولوا كيكون allèle عندنا تيكون دومينون يعني سائد، ولا allèle ريسيسيف يعني متنحي. وما نقدروش نقولوا انه واحد الجين راه سائده ولا متنحيه، لا، حيت سي توجور لو ميم جين. يعني واحد الجين تيكون عندها هذوك لي زاليل اللي تيكون عندها، هو اللي يقدر يكون ليكسبرسيون ديالو يقدر يكون واحد دومينون والاخر يكون ريسيسيف. Le génotype est l'ensemble des potentialités génétiques d'une cellule ou d'un organisme donné. C'est aussi l'ensemble des différentes loci. Alors le génotype ديال واحد الواحد هو l'ensemble des différentes loci ديالو، يعني l'ensemble ديال دوك لي جين اللي عنده. Alors le phénotype est l'ensemble des caractères visibles d'une cellule ou d'un organisme en tant que résultat de l'expression des génotypes dans un environnement donné. Alors le phénotype هو واحد كاركتير فيزيبل كما قلت قبيله كنقدروا نشوفوه، وهو لو فينوتيب هو الريزلت ديال واحد الجينوتيب. الوغ كيكون عندنا واحد الجينوتيب، هذاك الجينوتيب كيعطينا واحد الفينوتيب اللي كنقدروا نشوفوه. Alors la dominance est la propriété d'un allèle dont l'expression détermine le phénotype. مثلا لا دومينونس كيكون عندنا باغ اكزومبل واحد لاليل اللي هو دومينون كيوقع عليه ليكسبرسيون بارابور ان اوتر allèle اللي هو ريسيسيف. بالنسبة لا récessivité est la propriété d'un allèle dont l'expression n'apparaît pas dans le phénotype. Alors par exemple كيكون عندنا واحد لاليل ريسيسيف ما كيوقعش ليه ليكسبرسيون الا كان عندنا واحد دومينون، الوغ كيوقع ليكسبرسيون ديال داك لاليل دومينون. الوغ ما يقدر يبان لنا واحد لاليل ريسيسيف الا كانت واحد الجين عندها دو زاليل ريسيسيف، يعني يتلاقاو لينا دو زاليل ريسيسيف عاد يوقع ليه ليكسبرسيون. بار كونطخ الا كان عندنا واحد لاليل اللي هو ريسيسيف ولاليل اللي هو دومينون غادي يوقع لينا ليكسبرسيون ديال لاليل دومينون. souche pire ou la lignée pire ou la race pire, نفس المعنى. Il s'agit d'organismes homozygotes pour la quasi-totalité de leur loci. Alors واحد souche pire ولا lignée pire ولا race pire اشنا هما دي زانديفيدي ولا دي زورغانيزم اللي كيكونوا homozygotes. يعني homozygote عنده مثلا par exemple pour un gène donné كيكون عنده نفس لاليل، كيكون عنده لاليل مثلا par exemple AA أصغر أكبر. Monohybridisme, quand les deux souches parentales ne diffèrent que par les allèles d'un seul gène. Alors كنهضروا على المونوهيبريديزم فاش كيكونوا لي بارون كيختلفوا في كاركتير واحد. يعني باغ اكزومبل مثلا كناخذوا واحد دو بارون كيختلفوا مثلا في لا كولور دي زيو، يعني اللون ديال العينين. D'hybridisme quand les souches parentales diffèrent de l'ossi. Alors d'hybridisme فاش كيكونوا لي بارون كيختلفوا في دو كاركتير، وكاين عندنا حتى البوليبريديزم يعني كيكونوا لي بارون كيختلفوا في اكثر من دو كاركتير. دونك بالنسبه لي كونفونسيون دي كريتير يعني كيفاش كنكتبوا مثلا باغ اكزومبل لي زاليل. الوغ كنديروا مثلا باغ اكزومبل اكبر واصغر سون دي زاليل دان جين، يعني كيكون مثلا واحد الجين عندها واحد لاليل دومينون واحد لاليل ريسيسيف. اكبر كنكتبوا اكبر او بليس يعني بالنسبه للاليل اللي هو دومينون، اصغر بالنسبه للاليل اللي هو ريسيسيف. بالنسبه للفينوتيب كنديروا هاد اكبر مثلا اكبر ولا اصغر بين معقوفتين، كنبغيو نقولوا بها بان واحد لانديفيدي بريزونطون لو كاركتير دومينون، وهذه بين معقوفتين اصغر كنقولوا بان واحد لانديفيدي بريزونطون لو كاركتير ريسيسيف. بالنسبه للجينوتيب كنكتبوا مثلا باغ اكزومبل اكبر اصغر و اكبر بالنسبه لذاك لانديفيدي اللي عنده الفينوتيب اكبر. بالنسبه للاصغر اصغر بالنسبه للانديفيدي اللي عنده الفينوتيب اصغر. بالنسبه للهوموزيغوت كيكون عنده اكبر ولا اصغر يعني كيكون عنده لو ميم اليل.
بالنسبه للتيروزيكوت مثلا باغ اكزومبل تكون عنده اكبره اصغر. الوغ بالنسبه لي لوا دو مانديل غنشوفوا البروميير لوا، غنشوفوا لي 3 لوا ديال مانديل. عندنا البروميير لوا هو اش كيقول؟ كيقول l'uniformité des hybrides de première génération F1 ici de parents de lignée pure F1 homozygote, donc les parents sont de lignée pure. alors اش بغا يقول البروميير لوا ديال مانديل؟ كيقول لك بان الا كانوا عندنا لي بارون دو ليني بيغ راه غيعطيونا واحد الاف 1 اللي هو هوموجين. الوغ سيتادير تيكونوا لي بارون هوموزيغوت. وبالنسبه لهاد ليكزامبل باش نفهموا به، الوغ كيكون عندنا واحد البارون مثلا واحد البارون بلون وكنديروا ليه كروازمون مع واحد البارون اللي هو روج وكيعطيونا واحد الديسوندون اف 1 اللي هو 100% غوز، يعني كاملين غوز. الوغ بالنسبه للدوزيام لوا دو مانديل كيكون عندنا ولا كيتسمى لوا دو ديسجونكسيون dit qu'au départ d'un croisement entre individus de lignée pure différents par un caractère, les allèles associés à la première génération se disjoignent à la seconde génération avec retour de la moitié des individus au type des grands-parents. Alors باش نفهموا هاد اللوا غنشوفوا هاد ليكزامبل هذا. كيكون عندنا مثلا لي بارون، كيكون عندنا واحد البارون بلون فواحد البارون روج، كيعطيونا واحد الديسوندون اللي هو اف 1 كامل هوموجين 100% غوز. كنشدوا هاد الاف 1 وكنديروا الكروازمون بيناتهم. هاد اف 1 اللي بان عنده هاد الغوز هذا راه عنده دي زاليل اللي هما مخفيين ما باينينش. الوغ فاش كنديروا امتى كيبانوا في الكروازمون في الدوزيام جينيراسيون يعني في اف 2. الوغ اون فوا كنديروا الكروازمون بين اف 1 و اف 1 كيعطيونا واحد الاف 2 اللي هو كما كتشوفوا مثلا بلون عنده الجينوتيب بي بي، بالنسبه للغوز عنده الجينوتيب بي ار، بالنسبه للروج عنده الجينوتيب ار ار. وبالنسبه للتروازيام لوا la ségrégation des couples d'allèles déterminant la couleur de la graine se fait de manière indépendante de la ségrégation des couples d'allèles déterminant la forme de la graine. alors باش يدير باش مانديل يفيريفي هاد اللوا هذا شنو دار؟ كنشد واحد الاف 1 دارو مع الدوبل ريسيسيف، يعني دار واحد كروازمون تيست. الوغ في داك الكروازمون تيست عطاو هاد لي ريزلتا 1 4 deux plantes à graines jaunes rondes, 1-4 deux plantes à graines vertes rondes, ou 1-4 deux plantes à graines jaunes ridées, ou 1-4 deux plantes à graines vertes ridées. Alors بالنسبة للمونوهيبريديزم غنشوفو ان شاء الله غنبداو غاديين بلي زيكزارسيس كل حاجه نشوفو فيها ليكزارسيس ديالها. في المونوهيبريديزم غنشوفو هاد ليكزارسيس هذا. عندنا مثلا ناخذوا هذا ان éleveur possède deux types de lapins، يعني عنده واحد دي لابان à poil court ou des lapins à poil long. Il procède alors au croisement suivant. Alors دار 3 ديال الكروازمون. الكروازمون الاول دارو بين لابان à poil court مع لابان à poil court، عطاتو 45 à poil court و 40 à poil long. بالنسبه للدوزيام كروازمون اش دار فيه لابان à poil long فواحد لابان à poil long، عطاتو 60 لابان à poil long. وبالنسبه للتروازيام كروازمون دار فيه لابان à poil court فواحد لابان à poil long وعطاتو 29 à poil court و 31 à poil long. alors قالك في السؤال الاول quel est le phénotype dominant، والسؤال الثاني قالك expliquer les descendances obtenues à l'aide ديال لوا دو مانديل. alors بالنسبه للسؤال الاول عندنا لو poil court اي دومينون بارابور او بوال لون. alors كما كتلاحظوا هنا بالنسبه حيت في الكروازمون الاول عطاتنا 45 ا بوال كور بارابور البوال لون اللي عطاتنا 14. alors هاد 45 كتمثل لنا تقريبا 75%، يعني من الجينيراسيون. alors هكا هي علاش كنقولوا بان هذا راه دومينون. alors راه كاين عندنا الدومينونس كومبليت. alors امتى كنقولوا الدومينونس كومبليت؟ فاش كيكون عندنا 75 من الكاركتير دومينون وكتكون عندنا 25 من الكاركتير اللي هو ريسيسيف، كنقولوا ديك الساعه عندنا لا دومينونس كومبليت. الوغ بان دابا قلنا بان لا بوال كور اي دومينون بارابور او بوال لون. الوغ بالنسبه للدوزيام كيسيون غنحطوا بان بوال كور غنديروا ليه غنعطيوها كبيره، وبالنسبه للبوال لون غنعطيوها صغيره. في البروميير كروازمون شدنا لي بارون هما بوال كور فوا بوال كور. بالنسبه للفينوتيب يعني عندهم كبيره علاش حيت دومينون بجوج. الجينوتيب عندهم ايتيروزيغوت بجوج، علاش؟ حيت فاش دينا هذيك 45 وال 14 ما يمكنش نشدو هذاك الا كانوا لي بارون راهم ايتيروزيغوت. الوغ فاش هما
هما راه الجينوتيب ديالهم هيتيروزيغوت. الوغ في لي غاميت هاد البوا الكور غيعطينا ا كبيره ا صغيره، والاخر البارون الاخر غيعطينا ا كبيره ا صغيره. الوغ فاش غنديرو لي شيكي دو كروازمون غيعطيونا البارون عندنا ا كبيره ا صغيره ا كبيره ا صغيره، يعطيونا ان 4 ا كبيره ا كبيره ا، ان 4 ا كبيره ا صغيره، ان 4 ا كبيره ا صغيره، و ان 4 ا صغيره ا صغيره. الوغ في لا توتاليتي غيعطيونا 3 سير 4 ا كبيره و 1 سير 4 ا صغيره. الوغ 3 سير 4 كتمثل لينا 75%، وبالنسبه ل 1 4 كتمثل لنا 25%. الوغ بالنسبه للدوزيام كروازمون شدينا لابان ا بوال لون فواحد لابان ا بوال لون. الوغ بالنسبه للفينوتيب عندنا ا صغيره ا صغيره، علاش؟ حيت هذا قلنا بان ريسيسيف. سميتو الجينوتيب ا صغيره ا صغيره فوا ا صغيره ا صغيره. ما يكونش عندنا، قلت لكم قبيله بان ضروري باش يبان عندنا واحد كاركتير ضروري خاص وكان ريسيسيف، ضروري خاص يكون عندنا دو زاليل، يعني يكونوا جوج ديال لي زاليل ريسيسيف. حيت الا كان عندنا لاليل ريسيسيف ولاليل دومينو غتوقع ليكسبرسيون ديال لاليل دومينو وما غاديش يبان ريسيسيف. الوغ باش يوقع ليكسبرسيون ديال لي زاليل ريسيسيف خاصهم يكونوا، خاص لو جان يكون عندها دو زاليل ريسيسيف. الوغ كيما هذا في ليكزومبل ا صغيره ا صغيره فوا ا صغيره ا صغيره. الوغ في لي غاميت غيعطونا ا صغيره ا صغيره، علاش؟ حيت هذا نفس الحاجه يعطينا نفس الغاميت. الوغ بان غيعطينا 100% ا صغيره و 100 هذا غيعطينا 100% ا صغيره. الوغ في الجينوتيب ديال ديسوندون غيعطينا ا صغيره ا صغيره، وكما كتلاحظوا بان راه كانت عندنا تماك 100% ا صغيره، يعني 100% دي زانديفيدي دي لابان اللي عندهم بوال لون. Alors بالنسبة للتخوازيام كروازمون، alors كان عندنا لابان ا بوال كور فواحد لابان ا بوال لون. alors بالنسبة للابان بوال كور قلنا بأن عنده الكاركتير دومينون، فوا لابان ا بوال لون اللي عنده الكاركتير ريسيسيف. المهم بالنسبة للكور قلنا بأنهم راه هيتيروزيغوت، بالنسبة للبوال لون قلنا بأنهم هوموزيغوت وريسيسيف. لور بالنسبه للاكبر غتعطينا اكبر ا صغيره، بالنسبه للجينوتيب ديال البوالون غيعطينا غير ا صغيره. الور في الافان غنلقاو بان غيعطينا ان دومي اكبر ا صغيره و ان دومي ا صغيره ا صغيره. داكشي اللي غيعطينا الافان اللي هو ان دومي دي زانديفيدي اللي عندهم بوال كور و ان دومي دي زانديفيدي اللي عندهم بوال لون. الور هذا كان واحد الفيديو خفيف ظريف على حساب المونيبريديزم. المهم ان شاء الله غنكملوا مع الديبريديزم والتريبريديزم ان شاء الله، وغنشوفوا لي كاركتير اللي هما لي سكس ولي كاركتير اللي ماشي لي سكس، ونشوفوا ان شاء الله لي بيستازي، ونشوفوا ومن بعد فاش نساليو مع الجينيتيك دي زورغانيزم دي بلويد نشوفوا ان شاء الله لي زورغانيزم ابلويد. المهم السلام عليكم، دمتم في رعاية الله.